Salam alaikum, il donne l'exercice lourd le cours du travail énergie potentielle de pesanteur. Alors une tige de masse 400 grammes et de longueur L est égale 30 cm. Alors هذه هي la tige اللي عندها واحد la longueur L ou une masse de 400 grammes peut tourner dans le plan vertical autour d'un axe horizontal passant par l'une de ses extrémités. يعني هاد la tige ممكن لها أنها تدور على واحد l'axe horizontal. Alors c'est l'axe delta. L'origine O de l'axe OZ est confondue avec la position du centre d'inertie de la tige quand elle se trouve dans sa position d'équilibre stable. يعني هنايا وراونا فين خداو هاد l'origine ديال هاد l'axe OZ خداوه في البوزيسيون فين كتكون هاد لو سونتر دينيرسي ديال هاد لا تيج فاش كتكون في لا بوزيسيون ديالها ديكيليبر ستابل يعني فاش لا بوزيسيون ديكيليبر ستابل يعني فاش كتكون لا تيج في هاد لا بوزيسيون هادي كيكون هاد لو سونتر دينيرسي الوغ لو سونتر دينيرسي ديال هاد لا تيج غادي يكون في الوسط الوغ فاش غادي تكون في هاد بوزيسيون ديكيليبر ستابل غادي يكون سونتر دينيرسي هنايا الوغ او هاد لوريجين ديال لاكس او زد خداوه كونفوندو مع جي فاش كتكون في هاد البوزيسيون ديكيليبر. الوغ 1 بعدا on choisit le plan horizontal contenant O comme référence de l'énergie potentielle de pesanteur. يعني قالوا لنا بان هاد لو بلان يعني هاد المستوى اللي دايز من هاد O يعني من لوريجين ديال لاكس او زد خداوه هو لاكس دو ريفيرونس يعني l'état de référence بالنسبة l'énergie potentielle de pesanteur. Alors 1. Donner l'expression de l'énergie potentielle de pesanteur de la tige en fonction de l'angle θ formé entre la tige et la direction verticale qui passe par delta. يعني هنايا غادي نعطيو غير l'expression يعني ما غاديش نحسبوها غنعطيو غير l'expression ديال l'énergie potentielle فاش كتكون هاد لا تيج في هاد لا بوزيسيون يعني كيكون واحد لونغل اونتر لا تيج وهاد لاكس فيرتيكال. وحنا شنو كنعرفوا بان l'énergie potentielle de pesanteur باش نحسبوها alors c'est mg z plus la constante c. alors شنو خصنا دابا نحددوا هاد la constante c. alors عطاونا بان l'état de référence en z est égal 0 يعني en z est égal 0 راه epp est égal 0 يعني لا عوضنا هنايا شنو غادي نلقاو غنلقاو بان سي est égal 0 يعني غادي نعوضوا او بي بي بزيرو غنعوضوا زد بزيرو الوغ هاد لا كونستانت سي غادي تكون 0 الوغ شنو غادي يولي ليكسبرسيون ديال l'énergie potentielle de pesanteur غادي تولي سي او بي بي est égal ام جي زد. الوغ دابا شنو خاصنا نحددو هاد زد الوغ شنو كنقصدو بزد هو l'altitude ديال هاد لو سونتر d'inertie فاش كتكون هاد لا تيج في هاد لا بوزيسيون هادي الوغ هاد لالتيتود الوغ هذا هو زد. الوغ باش نحددو زد غادي نحددو هاد يعني هو هاد الارتفاع هذا الوغ شنو غادي تساوي زد في هاد الحاله الوغ غادي نعوضو بام جي راه حنا فايتنا حسبنا هاد زد بحالها فاش كنا كنحسبو لو طرافاي دو بوا الوغ راه ما كيختلفوش الوغ هنايا سي ام جي الوغ هاد زد هو هاد الارتفاع هذا الوغ باش نحسب انا هاد الارتفاع راه هو هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا الوغ هاد لا ديستونس هادي يعني فاش كتكون هاد لا تيج في هاد لا بوزيسيون هاد لا ديستونس هادي راه هي ال سور 2 لان هاد لو سونتر دينيرسي ديال لا تيج كاين في الوسط الوغ فاش كيكون هنا راه هاد يعني هاد لا ديستونس كامله هي ال سور 2 يعني لا لونغور دو لا تيج سور 2 الوغ سي ال سور 2 الوغ حنا بغينا هاد لا ديستونس هادي الوغ هي لا ديستونس هادي كامله موا هاد لا ديستونس هادي الوغ هاد لا ديستونس هادي غادي ناخدو هاد لو تريونغل ريكتانغل الوغ هاد لا ديستونس هو لا كوتي هو لو كوتي ادجاسون ديال هاد لونغل تيتا الوغ الا كان لو كوتي ادجاسون الا بغيت نحددو غادي نستعمل كوسينوس تيتا يعني هاد لو كوتي هذا راه هو كوسينوس تيتا فوا ليبوتينوس الوغ ليبوتينوس في هاد الحاله راه هو لا لونغور ديال لا تيج سور 2 يعني من هاد البوين حتى للجي راه هي ال سور 2 الوغ هاد لا ديستونس هادي شنو غادي تكون هي كوسينوس تيتا فوا ال سور 2 الوغ هادي كامله هي ليكسبرسيون ديال زد الوغ اون فاكتوريز باغ ال سور 2 شنو غادي تعطينا سي ام جي ال ديفيزي باغ 2
facteur de 1 moins cosinus θ. Alors هذا هو l'expression ديال l'énergie potentielle de pesanteur ديال هاد la tige فاش كتكون في هاد la position. Alors de calculer la variation d'énergie potentielle de pesanteur lorsque θ prend les valeurs θ est égal 20 degrés et θ2 est égal 60 degrés. يعني غادي نحسبوا هاد la variation d'énergie فاش كتكون هاد لا تيج بعيده على هاد لاكس بثيتا est égal 20. فاش كتزيد تبعد هاد لا تيج على هاد لاكس بواحد لونغل θ2 est égal 60 degrés. alors حنا شنو كنعرفوا بان la variation d'énergie potentielle de pesanteur هي mg Z2 يعني l'altitude ديال هاد لو سونتر d'inertie في l'état final moins l'altitude de centre d'inertie في l'état initial. alors حنا باش نحددوا هاد Z2 و Z1 حنا راه حددنا هنايا Z en général يعني هي L sur 2 moins cosinus θ fois L sur 2. يعني فاش كتكون Z2 يعني في البوزيسيون فينال راه θ هي θ2. alors غادي نعوضوا هنايا mg Z2 غادي نعوضوها ب L sur 2 moins cosinus θ2 fois L sur 2 moins alors Z1 غادي نعوضوها ب L sur 2 moins cosinus alors هنايا L sur 2 moins cosinus θ1 fois L sur 2. alors هادي شنو غادي تولي هي mg. alors هاد L sur 2 moins L sur 2 غادي نختزلوا بها. alors شنو غادي يبقى لنا هي cosinus هي moins cosinus θ2 fois L sur 2. alors هنا moins مع moins هي plus cosinus θ1 fois L sur 2. alors on factorise par L sur 2 غادي نلقاو mg L sur 2 facteur de cosinus θ1 moins cosinus θ2. alors هنايا بغينا نلقاو l'expression غادي نعوضوا بلي فالور. اما الا بغيتو يعني تعوضوا بلي فالور نيشان غادي تمشيو تحسبوا او بي بي فاش كتكون θ1 ايغال 20 دوغري. alors غادي تحسبوها وعاوتاني تعاودوا تحسبوا هاد لا او بي بي فاش كتكون θ ايغال 60 دوغري وعاد ديروا هاد لا ديفيرونس. alors هنا بغينا نلقاو l'expression عاد غادي نعوضوا. alors هذه هي l'expression ديال لا فارياسيون ديال l'énergie potentielle de pesanteur. alors دابا غادي نعوضوا بلي فالور. عندي لا ماس ديال هاد لا تيج هي 400 غرام alors c'est 0,4 كيلوغرام. ناخذوا G est égal 10 نيوتن par كيلوغرام. la longueur c'est 30 cm اللي غادي نحولها للمتر c'est 0,3 متر غادي نقسمها على جوج هي 0,15 وهنايا كوسينوس 20 دوغري moins cosinus 60 degrés وغادي نحسب اذا هنا 60 degrés ونحسب غنلقى 0,26 جول. ما تنساوش l'unité ديال l'énergie. 3 déduire la valeur du travail du poids pendant ce déplacement. alors باش نستنتجوا alors déduire هي التنتيج يعني باش نستنتجوا le travail du poids حنا شنو كنعرفوا. alors on sait que هذا le travail du poids. alors on sait que le travail du poids de déplacement de position initiale position finale alors est égal moins la variation d'énergie cinétique entre ces deux positions. حسبنا هاد la variation d'énergie potentielle لقينا c'est 0,26 joule. alors شحال غادي يكون le travail du poids. alors le travail du poids غادي يكون moins 0,26 joule يعني هو لوبوزي ديال هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسيال دو بوزونتور. اذا تقدروا تعاودوا تحسبوا هاد لو طرافاي دو بوا بلا ما تستعملوا هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسيال دو بوزونتور راه خاص تعطيكم في ليكسبرسيون. يعني هنايا بلاصه كوسينوس θ 1 موان كوسينوس θ 2 يعطيك العكس θ 2 كوسينوس θ 2 موان كوسينوس θ 1 وغتعطيكم ميم فالور.